مبروك الجيش الملكي، من بعد 4-0 في الجزائر ها هي 5-0 في تونس. ولكن اللذة والطعم ديال داك الفوز في الجزائر ماشي بحال تونس، حيث ما يمكنش نساو. oui ايه 4-0. علاش؟ حيت شي ناس دخلوا بالاعلام ديالهم، داروا بزاف ديال الخروقات، هادشي اللي نقدروا نقولوا. ما داروش ال drapeau، نزلوا ال drapeau ديال المغرب، وفي الاخر 4-0. دابا في تونس الجيش الملكي، سيدات الجيش الملكي غلبوا ب5-0، 5-0. واقيلا شنقول لك، بقى فيهم الحال دابا البنات ديال تونس، حيت لعبوا مع جمعية سوسة، بقى فيهم الحال. دابا مشاو كيتشكاو البنات ديال أقبو، قالوا لهم كعيتوهم، ها هما جاو عطاونا حتى حنا 5-0. كون لعبتوا معاهم بخير وخليتوا الاعلام ديالكم ولعبتوا كره كما كيلعبوا الناس، كانوا غادي يلعبوا معاكم عادي، وفاش غادي يجيو يلعبوا معانا غادي يتكيسوا علينا. و5-0 ما خاصكمش تبقاو ديروا بحال هكا. يعني واحد الحاجة اللي كيقولوها المغاربة، كيقول لك كلشي كيفوت وكيبقى غا la faute. ها هو سالا هاد الماتش هذا، ديتو 4-0، شنو بقى؟ بقى غا la faute، بقى غا هذاك التصرفات اللا رياضية اللي داروا تما. كيفاش القضية ديال تدخل نتايا تبغي تلعب على النفسية ديال البنات وتلعب على العالم وتلعب على بزاف ديال الحوايج، جبتيها غا في راسك وبقات للتاريخ 4-0. فيما غادي تشوف الجيش الملكي اتفكر 4-0 في الجزائر. اذا مبروك، الف الف مبروك لسيدات الجيش الملكي.